السلام البنات، اليوم فيديو جديد. اليوم غنوجد معكم طويجين ديال الدجاج بخيزو والقرعه والبطاطا خضرة مخلطه. درنا شوية الزيت، زدنا عليه شوية البصله خضاريه، نزيدوها شوية الثومه. بعد ما زدنا شوية الثومه غنخليوها تشحر واحد شوية. من بعد غنزيدها شوية الملحة، غادي نشحروا واحد شوية طيح البصله والثومه، ومن بعد غنضيفوا لهم الدجاج ان شاء الله، طريفات ديال الدجاج وغنخضروه بخيزو والبطاطا والقريعه الخضراء ان شاء الله يا ربي. غنديروا دابا غنضيفوا طريفات ديال الدجاج. كنتمنى يا ربي يعجبكم الفيديوهات ديالي. هاد شوية القزبر مدقوق، شوية البزار، شوية التحميره، دويمه الزعفران. سكينجبير والخرقوم، البزار، القزبر حبوب. صافي غنضيف اللقامه كاملة، التوابل كلها على الدجاج، وغادي نحركهم واحد شوية، نقلبهم شوية باش يتشحروا مزيان. صافي غادي يتشحروا واحد شوية وغادي نضيف عليهم الخضرة ان شاء الله يا ربي. كنتمنى الطويجين ديال التاكرا راه كيجيو زوينين، ولا درتيها فيهم كتجي بنينه سبحان الله العظيم. نرجع اخواتاتي الطويجنات ديال الطير راه ما كاين ما احسن منهم، اللي طيبتها فيهم كتجي لذيذة وصحية. صافي غادي غير يتشحر لينا الدجاج واحد شوية، نضيفوا عليه الخضيره ديالنا، وهاد الطويجين غيكون واجد ان شاء الله يا ربي باذن الله. وقبلوا لي خواتاتي على التصوير، راه باقا ما كنعرف نصور لا والو. غنزيد واحد جغيمات الماء فاش يتشحر باش ما تحرقش لينا الاقامة. صافي غنقلبوا الدجاج وغنرميو الخضرة ان شاء الله يا ربي. اكثرية الطواجن ما كيبغوا كاع يتقلاو، كيتقادو هكا وكيجيو زوينين ولذاذ وبنان. صافي دابا ان شاء الله غندوز ندير الربيع مخلط، شوية الربيع مخلط. ورحبت بضيوفي في سعيديه. صافي دابا غندير بعد ما درت الربيع مخلط غادي نقادو شوية في الدجاج، وصافي ونرميو الخضرة ان شاء الله يا ربي باذن الله. دابا غنرميو خيزو هو الاول، نديرو فوق من الدجاج، بعد نصدفوا القريعه ديالنا. وما كاين ما احسن اخوتي من الخضرة مخلطه زوينة وصحية للدراري. ونضيفوا البطاطا ضروري للدراري تيبغوا البطاطا. وهذا هو الطويجين ديالنا هو واجد. صافي نزيدو شوية مطيشه من الفوق. وجوج فليفلات حارين وطريفات ديال الحامض. صافي الطويجين ديالنا ان شاء الله واحد نص ساعة وهو طايب وواجد كيف ما بغيتو ان شاء الله يا ربي، تاكلوه بالصحة والسلامة. حنا رجعنا لكم بالطويجين هو وجد. كنتمنى يا ربي يعجبكم. ها هو الخبيز بعد ما وجدنا معاه الخبيز ديالنا ديال الدار ديال الزرع. تابعوني في انستغرام، راه كاينين شي فيديوهات ما كنحطهمش في القناة.